شيخ. الله يحفظك، ما شاء سامر. الله، ما شاء الله. تفضل شيخ. وسهلا. خالد عزيزي. وجه من سامر. ابو أهلاً عباس. وسهلاً، وجه من عباس أهل حبيبي. سامر ابن عمي. اهلا مولاي. عزيزي عباس عزيزي، اهلا مولاي. وسهلا. مولاي. نتشرف بك يا حبيبي، اهلا وسهلا. ابو مصطفى. اهلا مصطفى عزيزي، اهلا وسهلا، اهلا مرحبا. يقف هنا يخص وانت يكون جنبي ان شاء الله. اهلا وسهلا. اهلا ابو علاء، اهلا ومرحبا. اهلا وسهلا غسان، الله يحفظكم ويسعدكم. ابو يا حبيبي، اهلا عزيزي، الله يحفظكم ويسعدكم. اهلا عزيزي صاحب، اهلا حبيبي، اهلا مرحبا عزيزي، الله يستركم ويحفظكم. اهلا استاذ حسين، تشرفنا بكم اعزائي. اهلا أهلاً مرتضى، التقينا بمرتضى سابقا. هذا له طلب، ما ادري شنو طلبه. ما شاء الله. ثبات عن أهلاً، اسمه. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يسعدكم. السلام ابو محمد عزيزي. شيخنا نجلس، تحبون تجلسون على الارض؟ شنو الوقوف؟ راحت خدمتكم. تقعد هنا ابو علي، هنا استاذ حسين، هنا ابو عبد الله، هنا هنا هنا. الله يحرسكم وينصركم ان شاء الله. الله يقضي حوائجكم ان شاء الله، يسددكم. يحفظكم من كل خير. بخدمتكم. بالخدمة أعزائي، بالخدمة، الله يحفظكم إن شاء الله. صورة. تعال.